مالك؟ ضربات. كنت درت كسيده. درتي كسيده ولا كسيده؟ اما ما تعيبش لي هضرتي باش نهضر بحال هكذا. مرحبا. حطي التليفون اختي وما تبقايش تلعبي ليا براسي، حطيه كيما انا حاطو، حطيه. Attends نقادولك. يمكن بحال دايرة شي فلتر واقيلا، ياك؟ واحد اختي الفلتر، الله يرحم الوالدين، الله يجازيك بخير. الفلتر ما عندناش هنايا. رحت انا مدايره زعما ما عرفتش كيفاش كيحيدوا هاد العشب. ديريها جون سينا هكا صافي. لا ما كاين والو، ما كاين والو، ياك ما كاينش فلتر، ما كاينش فلتر. لا ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش، لا ما كاينش، كلشي قال لك ما كاينش، ما كاينش. واخا. اختي باغا تزوجي؟ اه. قولي اقسم بالله الا طالعه معاك هنايا ما باغيش نفسد وباغا نتزوج. وحق سيدي ربي. وحق سيدي ربي اش؟ حتى داكشي اللي قلتي، يعني ما باغاش، باغي غير نتزوج، ما باغاش شي حاجة اخرى. اش سماك الله؟ سميتني زهره. زهره شحال في عمرك؟ 23 عام. زهره 23 عام، فين ساكنة؟ انا بنت جديدة وساكنه في الصويره. بنت جديدة، انت دكاليه؟ واه، وماما ريفيه، دكاليه ريفيه. حتى بابا دكاليه. حق لي قلتي واه، ياك؟ ماما ريفيه وبابا دكالي. دابا انت داكشي عندك شي mixte. دكاليه ريفيه. ودابا انت في الصويره؟ ساكنين هنا في الصويره. دكاليه ريفيه الصويره. دابا انت ساكنة في الصويره، اش كديري في الصويره؟ ساكنة ماما هنايا. المهم داكشي ديال بلا ما ندخلو في التفاصيل. لا انت اش كديري؟ ماماك خليها في الثقة. اش كندير في الصويره؟ انا خدامه هنايا. تا سير حيد لي. اش كديري؟ انا barmaid mixology. شنو؟ Barmaid mixology. اش هادشي هذا؟ بغيت نقول لك، ولكن بعض الناس غادي يفهموها غلط وكياخذوا علينا فكرة غلط. حنا اللي خدامين هاد الخدمة تيقول لك بنت خدامه في البار، فاذا كنت اختي الله يجازيك بخير. ما كتشوف انا كنهضر معاك، انا اللي بغى ياخذها غلط يمشي ياخذها بشي جهة اخرى. حنا تنهضر انا وياك. واش انت خدامه؟ Oui. واش شنو خدامه؟ خدامه في bar restaurant. كيفاش bar restaurant؟ خدامه هو bar restaurant، انا barmaid mixology، les cocktails. ياك ما فيهمش الشراب؟ Oui. انا. وشوف هذاك الشيء قلت لك بنادم غادي يبدا ياخذ واحد الفكرة خايبة. ودعي معليش، دعوه ديال الخير ربي يعفو علينا. المهم. واش نديرو لهذا؟ ودابا اش نديرو دابا؟ وانت ما لقيتيها فين تخدمي هذاك الشيء؟ واش انت دابا ما كتسربيش؟ انا كنصوب. كيفاش كتصايبي؟ كنصوب، كنقاد كوكتيل. كوكتيل اش كديري؟ كوكتيل باش مكون؟ شراب. ها؟ شراب. من غير الشراب؟ كيكونوا فيه عاوتاني اما الصودا يا اما شي sirop بحال هكاك. المهم وهو بنين. هما اللي كيذوقوه، انا ما تنشربش. هاكاك واخا صافي. المهم حنا عندنا انتيا ما تكونيش ولكن راه حامله هو هذا وهذا، اش نديرو فيه؟ وان شاء الله انا اصلا قريبه من بعد من هاد الخدمة كاملة نقاد ال projet ديالي. والله يسر لك، نطلبوا الله تعالى الله يحفظك. شكراً بزاف. نطلبوا الله تعالى يوفقك، وانت راه باينة مرضية وبنت الناس. الله يحفظك، الله يحفظك. والله العظيم زعما كون كنتي شي salopard نقدر ولكن ما لا اله الا الله. الله يرحمك داري وليد، ندعي معايا شي دعوه يبعدني من هاد الطريق ان شاء الله. يا ربي. صافي. قولي لي اسماك الله، قلتي لي بلاتي نمشي نجيب كتاب، نجيب كتاب. نسيت. لا اله الا الله، كوكتيل كيدوخ هادشي، ما هذا دوخني. شنو سميتك قلتي؟ سميتني زهرة. زهرة، 23 عام، ساكنة في الصويره. oui. ساكنة في الصويره. قلتي خدامه في داك الشيء، ماذا سميتو عليه. الله يوفقك، ونطلب الله تعالى يشوف لك شي، يسر لك الله شي عمل اخر يكون ديال وجهك. الله يحفظك، حتى انت الله يعطيك على قد نيتك. يا ربي امين. قولي لي اخويا سقراط، البوسان لا اشريف، بوس عمك هنا لهيه، لا لا صيفط شي بوسه، صيفطها في هذا الحنك او لا في هذا الحنك، ماشي مشكل. الله يرحم والديك. قولي لي ياك ما كتكمي ولا كديري شي شيشة ولا شي مصيبة كحلة؟ ما تندير حتى شي حاجة. ها؟ ما تندير حتى شي حاجه. الحمد لله، zéro بليه. هادي اللي كيهمني انايا، ما كديري حتى شي حاجه. ياك صادقة معايا؟ واه. وكتصلي الصلاة ديالك؟ صراحة كنقطع، فهمتي، تعرف الخدمة كيفاش دايره. كتقطعي؟ الله يسمح لي. واخ. وانت كي دايرة من الداخل؟ حنينه، قبيحه، جنيه، كتاكلي من العينين، كيف دايرة انت شوية؟ انا على حساب الواحد اللي معايا كيفاش داير، الا كان هو ظريف انا ظريفه، كان خايب غنكون خايبة. هكاك. وانت الدراج اللي بقى تقلبي عليه، شحال بغيتي يكون في عمره؟ attends، ما سولتيش بعدا واش مزوجه ولا لا. عندك الصح، هي انت باينة مطلقه. oui. عندك شي ولاد؟ لا. فردكتيها بكري؟ ما كملتش معاه 5 شهور، قلت لي خويا الله يعاون. وعلاش؟ كان ما نبداو نهضروا عليه داك الشيء. لا قولي غفر، شوفي راه طالع عند خوك، خوي قلبك. كان الله يكبر. هو صراحة كان، فهمتي كيفاش نقول لك، كان تيضربني هذيك، اصلا كنت صغيرة باقا بزاف، فهمتي ال plan. كانت في عمري I think شي، انا طلقت على 18 عام. ما عندنا ما نديرو. هاد المرات كنطيحو في شي واحد اللي ما كيفهمش، كيصحاب لي واش العصا هي اللي غادي تربي الواحد. الله يا وليدي، زعما كون هذا كون، لكن تحتي بعيد. اما راه الصويره تما موجود في داك الشجر ديال الزيتون. وحق الله عرفتي كون كان هاد العقل اللي عندي دابا كون شبعت فيه عصا قبل ما نطلقو. كاين حد. وانت خليتيه يضربك، زعما انت زعما كاع هادشي ساهله. كان في عمري، كنت صغيرة، راه كانت عندي 18 عام فاش طلقت انايا. ما كنت كنتلاقى كنخاف بزاف د الحوايج. هادي رساله دوك اللي كيضربوا عيالاتهم، والله ما راكم رجال بالله، والله ما فيكم الرجولة ولا فيكم غرام ديال المروءة ولا راكم رجال. عكروا ليا بالعكر الفاشي، والله راكم ماشي رجال، والله راه ما واياهش راجل هذا اللي يضرب المراة. هذوك اللي كضربوا عيالاتكم، سير جدد الرجولة ديالك شي جهة اخرى. شوف الناس اللي كيتقتلوا وكتسفك الدماء ديالهم من اجل عرضه، من اجل مرته، ومن اجل بناته، من اجل الام ديالو، واللي كيمد يديه على المراة، والله العلي العظيم ما هو راجل. هذه راه رسالة نبغيها كل شيء يوصلها، اللي كيضرب المراة ماشي راجل. باختصار، كتضرب المراة ماشي راجل. اجي طيح مع الراجل قدك بحالك، مشلغم تا هو بحالك، طيح معاه في الطس. اما المراة كتبقى مراة. هذا هو ال plan، كان كيحقر عليا حيت ما كاينش اللي يدافع عليا، ماشي مشكل. وكنتي غطاقيني ونجي ما طاقيتينيش، ما بارطاجيتيش ليا. فيها خير، خيره بغيره، الحمد لله. لا، نجي ليه، ماشي ما كاينش فيها بزاف. غنجي ليه. الله يكبر. على هاد العصا ديال الدبانه اش كدير هنا؟ الله يكبر بك. واخا لاله. زهره 23 عام، ساكنة في الصويره، ما مبلياش، كتصلي مرة مره، الله يعفو عليها والله يهديها ويرد بها ويرد بجميع الشباب ديال المسلمين، وباغا تزوج. هاد السيد اللي انت باغا تزوج، انت مزوجه ومطلقة، ما عندها حتى شي ولد، ياك ما ولدتي معاه ما والو. شحال قلتي بقيتي مزوجه معاه؟ 5 شهور. اه. وكيف، واش كنتي كتبغيه ولا؟ لا، كان زوج ديال العائله. المهم هي قصة طويله، فهمتي كيفاش داكشي وقع لكن طيبتي. ها. واش انت كنتي باغاه ولا هما بغاوه لك؟ انا بعدا باش تعرف واحد ال plan، انا راه ما سينيت على حتى شي ورقة في هذاك الطلاق، في هذاك الزواج. دخلنا عليك بالله. يعني داكشي هما حيت باه زعما واصل وبزاف د الحوايج ضربوا داكشي بيناتهم، انا وقفوني قدام داك العدول، عطاوني عاد السيني على في الاخر، دوز لي واحد الورقة قال لك السيني هنايا، وحتى داك ال signature اللي درت ما ماشي حتى شي signature، بحال دايرة نقطه. واش كنتي ماشي في الوعي ديالك؟ واش واش وكلوك؟ واش ضبعوك؟ ماشي هكذاك، انا كما قلت لك الساعات كنت كنحشم بزاف وما كنقدرش نهبط كلمة ديال الوالي ديال الارض، فهمتي كيفاش؟ الا قلت لك بلي راه صداقي كان قال بلي السين بلي راه خديت الصداق، وانا ما كنت واخده حتى شي حاجة، وحتى والدي راه ما خداو حتى شي حاجة لدابا، يعني راه ما عطاك لا صداق لا والو. لا، كتبوا بلي انا واخده وانا ما واخده والو، وحتى مؤخر الصداق فاش دفعت عليه طلاق الشقاق كانت قالت لي واش بغيتي هذاك الشيء، قلت لها لا ما بغيت حتى شي حاجة. لا صداق مقدم لا مؤخر لا صافي درت لي طلاق زواج هذا ما واش زواج هذا؟ هذاك الشيء اللي قلت لك، ولكن المهم تعلمت منه بزاف د الحوايج وصافي. والله يعوضك خير، انت مرضية وسيدي ربي ما غاديش يخيبك، وان شاء الله غادي يكون غادي ربي غيرزقك في شي ولد الناس اللي غادي يعوض لك كلشي ان شاء الله باذن الله، انا مأكد. الا كنتي انت بنت الناس سيدي ربي ما